ازيكم عاملين ايه؟ انا يوسف حسين، وابتديت بيزنس جديد، ويا ريت تدعموني ان شاء الله. البيزنس ده عبارة عن 3D برنت، طباعة ثلاثية الابعاد. يعني دي مكنة، تمام. دي المكنة التانية تحت دي، ودي المكنة التالتة. بعمل حاجات شغل ثلاثي الابعاد، عامل حاجة زي كده، تمام. دي انا جايبها اونلاين. الحاجات دي اسعارها عندي انا، مش هتلاقيها عند اي حد تاني بكل ثقة، تمام. والخامة انت شايفها اهي. يعني لو شايف فيها عيب قولي، تمام. ولو مش عاجبك الخامة وهي كده بس، وما هحتاج ان هي تكون حاجة تكون زي الماربل، الرخام، اللي هي ما يبانش عليها ان هي بلاستيك، اقدر اعملها لك عادي. واستنوني فيديو جديد، تمام. هتلاقوني بعمل فيه الحاجات دي، وهوريكوا ازاي الحاجات دي اصلا بتتعمل، يعني ازاي بتتعمل ك 3D. اوريكم حاجات بسيطة اتعملت بس سريعة، فيديوهات. ودي هتلاقوها على التيك توك وعلى الفيسبوك، هبتدي انزلها، تمام. وعامل لكم شوية حاجات برضو بمناسبة رمضان. ده هلال رمضان، ده بيكون على جزئين، فك وتركب، عشان تيجي تاخده معاك وانت مثلا مسافر، وانت هتديه هدية لحد، تعرف تقفله وما يتكسرش منك. في شغل تاني عامله، هو ده اتحط هنا فيه شمع. ده هلال برضو من رمضان، مش عشان تعيش رمضان بس كان هو شهر في السنة بس، لأ، ده انت هتشوفه طول حياتك، طول عمرك هتقدر تشوف رمضان وتحس بيه ووجوده وكل حاجة، تفضل مبسوط. فاللي هو ازاي؟ طب هشتري هلال عشان رمضان، بعد ما رمضان يخلص امشي الهلال بعد كده اطلعه تاني؟ طب ليه؟ طب انا ممكن اطلعه واجيب هلال، تمام، واستخدمه كديكور في البيت زي كده، احط الشمعة هنا. او ممكن نعمل تصميم تاني وتحط فيه زرع، تعيش موسم رمضان كل مرة يجي فيه، مش لازم تشيل الحاجة وتحطها. هو موسم رمضان جه، موسم رمضان مشي، لا، انت مش محتاج تعمل كده خالص. دي المكنة وهي شغالة، تمام. انا بعمل نفس الشكل ده اللي عملته على المكنة دي، بعمله على المكنة التانية بس اسود، بس عشان هجرب معاكو وانا بفنش الحاجة تكون تطلع زي الماربل، زي الرخام، زي السيراميك كده، اللي هو متبانش اللي هو دي بلاستيك، اكيد دي مش بلاستيك، بس يعني بس هي بلاستيك، تمام. بس هنشوف مع بعض ازاي هنحول حاجة من بلاستيك انها تبان ان هي حاجة رخام حرفيا. واعرفكم كمان ازاي الحاجة تبقى متينة، مش موضوع ان هو بس حاجة. بالنسبة برضو للناس اللي كانت طالبة مني الكلاب، اللي هي البالون دوج، في ده بيلمع، دي خامة بتلمع. في واحد تاني بس مش بيلمع، بينور، اوريهولكوا برضو بس هيبقى لايف. ده ده حجم كبير شوية، يعني ده حجم، ده عامل كام؟ خليها مفاجأة. اكتبولي في الكومنتات تفتكروا الكلب ده بالمقاس ده تمنه يطلع حوالي كام، بالرغم ان هو بيلمع، مش بيلمع سوري، بينور في الضلمة. يعني لو حطيناه على المكنة كده، شايفين حجمه؟ يعني ارتفاع الارتفاع ده من هنا لهنا 50، تمام. اكتبولي في الكومنتات شايفين الكلب ده مقاسه كام تقريبا، واللي هيكتب صح ليه هدية عندي بمناسبة رمضان. حاجة يا اما دي كده هلال رمضان، او ممكن حاجة زي كده، حاجة منهم.
والحاجة اللي هتيجي عليها لايكات كومنتات كتيرة جدا والناس هتعجبها، هي دي اللي هتبقى الهدية للشخص اللي هيخمن الكلب اللي لونه بينك ده هيكلف تقريبا كام. مش هيكلف كام، هبيعه انا بسعر كام. تمام. مش عايز اقول بقى شركات ايه وكل حاجة، بس زي ما انتوا عارفين مثلا لو كتبت على النت مثلا حاجة زي كده تكلفتها كام، هيطلع لك بالدولار. تمام. ولما يجي يطلع لك بالدولار هيطلع لك كتصميم، مش هيطلع لك سعر الحاجة. تمام. فما بالك بسعر الحاجة، سعر بقى بعد ما تفنش، بعد ما مش عارف ايه، بعد حاجات كتير جدا. طيب، واحد عنده الحاجات دي كلها ومشهور جدا وعنده يعني مكان كتير جدا. تمام. بس السعر الحاجة اللي عنده اللي زي كده مثلا عاملة نقول مثلا 500 جنيه. تفتكروا انه عندنا الحاجة اللي زي كده تكلفتها تبقى كام؟ اكتبولي في كومنتات المقاس. المقاس ده مثلا ده ارتفاعه 15 سنتي. تعال نتأكد تاني مع بعض. ده ارتفاعه 15 سنتي. تمام. هنحطه كده على المكنة. 15 سنتي.